حاجة لا اسالي الإعلان عادي. الممول هل مفيد ليا في الوقت الحالي، ولا استنى أركز على المحتوى والبرنامج المجاني اللي انا أنا عاملاه في دايما رمضان عندي مقوله، كتمهيد؟ هو سؤال حلو قوي. لو انا لسه في الاول مثلا ما عنديش عدد كلاينتس كبير، او لسه بجهز البروجرام بتاعي، اعمل اعلانات ولا ابدا بالاعلانات على طول، ولا اعمل محتوى الاول؟ هقول لك حاجه مهمه قوي، مقوله عامه، يعني مفيش قاعده عامه في الموضوع ده. يعني انا لو اول ما بدات بالاعلانات على طول، بس انا كنت عارف انا بعمل ايه، خلاص. ولكن حتى لو انت عارف انت بتعمل ايه، قاعده عامه في الموضوع ده: الاعلانات عامله زي الزيت. الزيت لما بتحطه على النار ايه اللي بيحصل؟ النار بتكبر، صح؟ طيب النار هنا ايه؟ يعني النار دي انديكيشن ليه؟ للمبيعات بتاعتك. طيب لو مفيش نار اصلا، هتحط زيت على الفاضي، هتصرف فلوس على الفاضي. طيب يعني ايه نار من غير زيت؟ يعني كانك بتنزل محتوى. يعني دايما بقول ايه، ابدا اعمل محتوى الاول، هات نار، يعني هات مبيعات من محتواك الاول، وبعد كده حط زيت، كبر البيزنس بتاعك بالطريقه دي. لكن اصلا مفيش نار، مفيش مبيعات من محتواك دلوقتي. اما تحط زيت، مم. انت بتضيع الزيت اللي معاك.